السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ في استكمال موضوع المصفوفات. السؤال: هل نقدر نربع مصفوفة؟ يعني مثلا لو عندنا هي مصفوفة 2 في 2 مكوناتها 1 2 0 ناقص 1، عايزين نجيب تربيع مربع ينفع عن طريق ان احنا نضرب المصفوفة في نفسها، فبتحط المصفوفة دي 2 في 2 في نفس المصفوفة نفس تكوينها، وطالما دي 2 في 2 مضروبة في 2 في 2 يبقى المحصلة النهائية هي مصفوفة 2 في 2 برضو، هيبقى 1 في 1 زائد 2 في 0 بصفر، يبقى أول رقم هنا ب1. عايز أجيب القيمة دي، بقول 0 في 1 زائد ناقص 1 في 0 هديني 0. هنا اللي هو الصف الأول العمود الثاني، هروح ضارب 1 في 2 زائد 2 في ناقص 1. 1 في 2 ب2 وناقص 2 بصفر. بالنسبة للرقم ده اللي هو ناتج تقاطع الصف الثاني في العمود الثاني، هيبقى 0 في 2 بصفر، وناقص 1 في ناقص 1 بزائد 1، هيبقى في المكان اللي هو الصف الثاني والعمود الثاني. طب لو عندنا مصفوفة 3 في 3 عايز اضربها في مصفوفة برضو 3 في 3، عدد الصفوف m بتساوي 3 وعدد العمدان n بتساوي 3 زي ما حضراتكم شايفين، وبنحط بين قوسين 3 في 3. طب المصفوفة B عدد الصفوف 3 m بتساوي 3 وعدد العمدان n بتساوي 4، وبنكتبها بالطريقة دي 3 في 4. المصفوفة النهائية عشان أعملها أولا لازم أحقق إنه التلاتة دي هي نفس التلاتة دي، لأن دول هتضربوا بعض لازم الرقم يبقى 1. طب المصفوفة النهائية شكلها هيبقى ايه؟ هاخد الرقم اللي هو في الطرف الايسر مع الرقم اللي في الطرف الايمن، هقول المصفوفة النهائية هتكون 3 صفوف في 4 عمدان واكتبها يعني. عملية الضرب الاي في البي لا تساوي حاصل ضرب البي في الاي، يعني الترتيب هنا حطيت المصفوفة ايه على الشمال والمصفوفة بي على اليمين، لو جيت غيرت وحطيت البي على شمال الاي هتطلع لي نتيجة مختلفة تماما عن حاصل ضرب مصفوفة A في البي. دلوقتي هنكمل عملية ضرب A في البي، هنلاقي 3 في 2 زائد 5 في 5 ناقص 1 في 9 زي ما حضراتكم شايفين، ده اللي هو الصف الأول في العمود الأول. هنا ديل السهم مع ديل السهم التقاطع بتاعه يديني الركن اللي حصل من التقاطع بتاعهم. طب لو أنا عايز أجيب اللي هنا، بمشي كده وبمشي كده والتقاطع هيديني في الكورنر ده، هيبقى 3 في ناقص 2 زائد 5 في الصفر ناقص 1 في ناقص 4. لو عايز اجيب الكورنر ده اللي هو الصف الثالث، همشي كده واضرب في العمود ده، هقول 3 في 3 زائد 5 في 7 ناقص 1 في زائد 1. الصف الرابع هقول 3 في 1 زائد 5 في 8 ناقص 1 زائد 1، وهكذا همشي كده. يبقى ده الصف الثاني وده العمود الأول، هديني النقطة دي هتبقى 4 في 2 زائد 0 في 5 زائد 2 في 9. التقاطع ده مع ده هديني النقطة الثانية اللي هي 4 في ناقص 2 زائد 0 في 0 زائد 2 في ناقص 4، وهكذا بنكمل مع بعض المصفوفة، وده الناتج بتاعها. وزي ما اتفقنا المصفوفة إن هي 3 في 4، ادي عدد 3 صفوف و4 أعمدة. ايه خصائص الترانسبوز ماتريكس؟ ايه هو الترانسبوز؟ الترانسبوز ان انت بتخلي الصفوف أعمدة والأعمدة صفوف. يعني الترانسبوز بتاع الماتريكس ام في ان بيعمل لك ماتريكس جديدة اسمها ايه؟ ترانسبوز. وكلمة التي اللي هو رمز للترانسبوز عملية النقل بتتحط كأنها عاملة زي الأس، وبعد ما كانت ام في ان تتحول إلى ان في ام، حيث أن الصف الأول من الايه هيصبح هو العمود الأول من المصفوفة اللي هي الترانسبوز، والصف الثاني هيبقى هو العمود الثاني، وهكذا. فلما بيجي ياخد المصفوفة اللي هي الايه ترانسبوز دي ويعمل لها ترانسبوز، فمنطقي انها بترجع تاني لوضعها القديم. نشوف مثال قدام حضراتكم اللي هو لو عندي مصفوفة 2 في 3 2 صف و3 عمدان،
1 2 3 2 1 3. الصف ده الأولاني هخليه هو العمود الأولاني عن طريق العلاقة A ترانسبوز، هيبقى ده 1 2 3. طب 2 1 3 هيجي هنا، بقت المصفوفة بدل ما هي 2 في 3 بقت 3 في 2 لأن فيها 3 صفوف وعمودين. طيب خدنا هذه المصفوفة وعملنا لها ترانسبوز، رجعناها تاني، فبقى 1 2 3 اللي كان عمود بقى صف، و2 1 3 اللي كان العمود الثاني بقى الصف الثاني، وبالتالي تحولت إلى مصفوفة 2 في 3. يبقى القانون ده صح، إن الترانسبوز بتاع الإيه الترانسبوز بيرجعها تاني للمصفوفة إيه. طيب عملية الجمع بقى A زائد B الكل ترانسبوز بيساوي A ترانسبوز زائد B ترانسبوز. دي عندنا المصفوفة إيه زي ما هي، وجبنا مصفوفة تانية اللي هي البي 0 2 4 1 5 6، حولناها إلى B ترانسبوز، فده الصف الأولاني 0 2 4 خلينا العمود الأول، وده الصف الثاني خلينا العمود الثاني 1 5 6، بقت مصفوفة 3 في 2. وبعدين قلنا A زائد B، واحنا مجمعين كل عنصر مع العنصر المقابل ليه. ادي 1 زائد 0 ب1، و2 زائد 2 ب4، و3 زائد 4 ب7، وهنا 2 زائد 1 ب3، و6 و9. طيب هجيب ال A زائد B واعمل له ترانسبوز، فجينا هنا عند المصفوفة المرسومة ارقامها بالاحمر، بقى 1 4 7 الصف بقى عمود 3 6 9 مصفوفة 3 في 2. طيب جبنا بعد كده ال A ترانسبوز اللي عندنا نزلناه هنا، وجبنا ال B ترانسبوز ورحنا مجمعين، طلع نفس الناتج بالظبط. ومعنى كده ان القانون متحقق، E زائد B ترانسبوز هو ال A ترانسبوز زائد ال B ترانسبوز. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.